بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. الله أكبر. تكبير. حياك الله مولانا. ما أحسن هذا الوصف الذي اتصلت بهذه الصورة. ما شاء الله، أحسنتم ما شاء الله. أفيدنا وعلمنا يا أستاذ. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. نعم نعم، الله أكبر. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. تكبير تكبير. أحسنتم يا مولانا، ما شاء الله. الله الله الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. ما شاء الله رفعت، ما شاء الله ذكرت، ما شاء الله. أيحسب أن لم يره أحد. نعم ما شاء الله يا مولانا، ذكرنا ربنا. ألم نجعل له عينين. الله الله الله. ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. الله أكبر. تكبير تكبير. حياك الله يا مولانا، الله العظيم.
زادكم الله. ما شاء الله، شرح الله صدرك، فتح الله عليك. الله أكبر. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. الله أكبر، تكبير. ما شاء الله شيخ، بارك الله فيكم. ما شاء الله. هؤلاء المستمعون الطلاب والحفاظ والقراء ما شاء الله انهم يتعلمون عن سماعتك. ما شاء الله ما شاء الله يقلدونك، يحبونك ونحبك في الله يا حبيبي. فك رقبة فك رقبة فك رقبة ما شاء الله مميز. أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. الله أكبر، تكبير تكبير. ما شاء الله، لقد نورت هذه المدينة ولقد نور هذا الميدان بقراءتك يا حيا مولان. ما شاء الله، شكرا. لا وحدوا لا إله إلا الله، وحدوا لا إله إلا الله. ما شاء الله. لا إله إلا الله. ما شاء الله. والله أكبر والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. ما شاء الله، أحسنتم. لا
صلوا على النبي صلى الله على حبيبه صلى الله عليه وسلم. زدنا علمني يا أستاذ، ما شاء الله نتعلم. اقرأ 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 باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. سبحانك يا رب. قل الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ما شاء الله، زادكم الله. خلق الإنسان من علق. اقرأ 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 وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. زدنا يا أستاذ، ما شاء الله. لا تحرمنا من فضلك الذي آتاك الله. بارك الله، تقبل الله. شكرا نشكرك. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ اقرأ وربك الأكرم الأكرم الذي علم بالقلم الأكرم الذي علم بالقلم علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله